صباح الخير وصباحكم كله خير، ويا رب كلكم تكونوا بخير. الميني بيتزا القمر اللي حضراتكم شايفينها دي هنجهزها بأسرع طريقة. بصوا بحشوة رهيبة، حشيتها النهاردة بالهوت دوج اللي عملته معاكم الحلقة اللي فاتت. أتمنى الفيديو عجبكم، وأتمنى كمان إني أكون ضيفة خفيفة على قلوب حضراتكم. طبعا متشكرة جدا لكل الناس الجميلة اللي دخلت في القناة من داخل مصر ومن خارج مصر. اكيد انا معرفش منكم ناس كتير، بس طبعا كلكم ناس جميلة وناس طيبة. ربنا يديمكم نعمة كبيرة ليا في حياتي. اتمنى الفيديو يعجبكم، اتمنى كمان اني اكون ضيفة خفيفة على قلوب حضراتكم. وكمان ما تنسوش الاشتراك واللايك علشان خاطري، علشان خاطر العيلة بتاعتنا تكبر، وربنا يديمكم نعمة كبيرة ليا. زي ما حضراتكم شايفين طريقة التشكيل سهلة وبسيطة جدا جدا. وكمان بصوا طريقة التخمير كانت حلوة قوي، وما شاء الله خمرت معايا في حوالي ربع ساعة. طبعا احنا في الصيف فيعني بتخمر بسرعة. تعالوا بقى نشوف جبت ايه وعملت ايه. ما شاء الله كده ربنا يحسن ما بين ايدينا. معايا معلقتين كبار من اللبن البودر، عليهم نص معلقة من السكر، نص معلقة من الملح، كمان باكيت فانيليا، باكيت خميرة، معلقتين معلقتين ايه بودر. تمام تمام. المهم هنا معايا معلقتين من الزيت، وكمان معايا عليهم هاخد بضاية، هاخد منها البياض وهسيب الصفار علشان هستخدمه في حاجة تانية. معايا كيلو من الدقيق، ومعايا حوالي كوبايتين من الحليب الدافي. هنشوف هنحط الحاجات ازاي. تعالوا اول حاجة هنبتدي كده. طبعا هننزل بالمواد الجافة اللي هو باكت الخميرة، على نص باكت بيكنج باودر، على ظرف فانيليا، وكمان عليهم معلقتين لبن بودر، نص معلقة من الملح، وكمان معلقة كبيرة من السكر، وضفت عليهم كمان معلقتين الزيت، وكمان ضفت عليهم بياض البيضة. تمام. وابتديت ان انا طبعا بضيف الحليب يعني شوية بشوية كده، وما شاء الله كده ربنا يحسن ما بين ايدينا. طبعا انا هحتاج كوبايتين او كوبايتين وربع. طبعا ما العجينة بتاعتك هتاخد مية او حليب. طبعا انت عاوزة تحطي حليب مفيش مشاكل، ومفيش حليب ممكن نعجنها بالمية هتبقى زي الفل. طبعا مدة العجن بتاخد معايا حوالي 7 دقايق زي ما انتوا شايفين كده. بعد ما عجنت وخلصت كده وخلاص هختم العجينة، رحت نازلة كمان بمعلقة من الزيت. تمام. دهنت طبعا كده وش العجينة بزيت، وبعدين هغطيها بكيس استرتش وفوطة، هسيبها لحد ما تتخمر. وبعدين كانت النتيجة معايا هايلة جدا جدا. زي ما قلت لكم ان باكت الخميرة مع البيكنج بودر بيخلي العجينة بتاعتي هشة وزي الفل كده زي ما انتوا شايفين. ربنا يحسن ما بين ايدينا جميعا، اللهم امين. هنا بقى جبت الصاج بتاعي ودهنته طبعا شوية زيت، وببتدي ان انا بكوره كور كده زي ما انتوا شايفين قد حجم البيضة. تمام تمام. وبعدين هسيبه كده كمان حوالي 3 دقايق، اغطيه طبعا كيس استرتش يتخمر لتاني مرة. وبعدين هروح ضغط عليه بأي كوباية عندك أو أي فنجان زي ما حضراتكم شايفين بالظبط. يا رب كده الشرح بتاعي يكون سهل وبسيط على حضراتكم، وأكون ضيفة خفيفة عليكم يا رب العالمين. زي ما حضراتكم شايفين بالظبط كده الشرح سهل وبسيط وموضح. بعد كده بجيب الشوكة وبنزل بيها كده زي ما انتوا شايفين بعمل ايه. المفروض ان انا مش هنزل لحد العجينة من تحت، بعمل كده بس الفتحات دي من فوق. تمام تمام. انا مش هدهنها بصلصة ولا هدهنها بأي حاجة تانية، انا هضيف الحشوة بتاعتي على طول. طبعا كنت مجهزة معايا شوية زيتون، على شوية جبنة موتزاريلا، على شوية فلفل اصفر احمر، وكمان الهوت دوج اللي عملته معاكم الحلقة اللي فاتت. الطريقة بتاعته كانت سهلة وبسيطة جدا جدا، اتمنى تروحوا تشوفوها. وبصوا كان يعني الطعم كان رائع بصراحة. هنا ببتدي ان انا بنزل بشوية جبنة، وطبعا بتشكلي طريقة التشكيل دي تبع راحتك بالظبط. طبعا في الوقت ده انا كنت مجهزة الفرن مولعاه من تحت بس. بحط الصاج بتاعي في الرف الاوسط على درجة حرارة متوسطة. اول ما بحط الصاج بتاعي في الفرن بهدي النار. تمام تمام. بهديها شوية كده تبقى النار هادية خالص. طبعا انا بولعه يسخن الاول. بعد كده خلاص ما بياخدش معايا حوالي 10 دقايق او ربع ساعة زي ما حضراتكم شايفين بالظبط كده. طريقة التشكيل سهلة وبسيطة جدا جدا. اتمنى الفيديو يعجبكم، واتمنى كمان اني اكون ضيفة خفيفة على قلوب حضراتكم. صدقوني ولاد انبهروا بيها. مصطفى اللي يا ماما اعملي لي كل يوم منها.
طريقة الهوت دوج كمان كانت سهلة وبسيطة جدا جدا، وسويته معاكم على البخار. يعني ما شاء الله ربنا يحسن ما بين ايدينا كلنا. زي ما قلت لكم ان انا في اول الفيديو احتجت بيضة، اخدت منها البياض، وهنا الصفار حطيت عليه يعني ذرة بسيطة من الفانيليا، وكمان عليه حوالي ربع معلقة من الزيت. زي ما انتوا شايفين كده ببتدي ان انا يعني ايه ادوبهم على بعض، وبعدين هبتدي ان انا ادهن الاطراف بتاعتي زي ما حضراتكم شايفين. موضوع سهل وبسيط جدا جدا. حاولوا كده ان انتوا تشغلوا دماغكم، وحاولوا ان انتوا ترضوا ولادكم باقل حاجه في البيت. ممكن كمان الحشوه تستبدليها باي حشوات تانية. ممكن تعملي لانشون، ممكن نعمل جبنه، ممكن نعمل بسطرمه، ممكن نعمل اي حاجه تانية. مش شرط ان احنا نعمل لازم نفس الحشوه اللي انا عملتها. زي ما انتوا شايفين كده ما شاء الله ربنا يحسن ما بين ايدينا. وزي ما قلت لكم ان انا دخلته في الفرن كده. الاول سخنت الفرن بتاعي، وبعدين اول ما ابتديت ان انا احط الصاج هديت النار على اهدى درجة، وبعدين بحطها في الرف الاوسط زي ما حضراتكم شايفين. ما شاء الله كده ما بتاخدش معايا ربع ساعة، وكانت بالجمال اللي حضراتكم شايفينه ده. طبعا خلاص المدارس على الابواب، كل سنة وحضراتكم طيبين، وكل سنة وانتم بخير كده، وعام دراسي سعيد علينا كلنا كده، اللهم امين. متشكرة جدا ليكم، واتمنى الفيديو يعجبكم.